السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم مقابلات بالسفارة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا إلى كل من لديهم مقابلات بالسفارة الأمريكية كيفما كانت الفئات المختلفة من التأشيرات، اعلموا بأن المقابلة بالسفارة الأمريكية هي سهلة في بعض الحالات وصعبة في بعض الحالات الأخرى. ومتى تكون إجراءات المقابلات سهلة بالسفارة الأمريكية؟ نؤكد عندما نجد بأن صاحب التأشيرة تتوفر فيه كل المؤهلات والشروط المقدمة في قانون الفئة أو النوع من الفيزا التي قدم عليها، سواء فيزا للهجرة أو لغير الهجرة. ونقصد هنا بأن أنواع التأشيرات تختلف إلى نوعين: فيزا للهجرة والتي تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، وأكيد تحسب على هجرة قانونية، ومن ضمنها لم شمل عائلي وفيزا القرى الأمريكية، وفيز أخرى كذلك تدخل في صلب فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هناك الفئة الثانية من الفيز تحسب على فيزا لغير الهجرة، وهي مختلفة، من ضمنها فيزا سياحة، فيزا دراسة، فيزا زيارة، فيزا علاج، واللائحة طويلة. بالنسبة لهذه التأشيرات لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، بل تعتبر فيز مؤقتة. نؤكد بأن تأشيرات لغير الهجرة لا تخول للحاصلين عليها الإقامة الدائمة، بل عليهم العودة إلى بلدهم الأم. إذن كل هذه الأنواع من التأشيرات التي وضحناها لكم، سواء فيزا هجرة وفيزا لغير الهجرة، قانونها في شكل ومقابلاتها بالسفارات الأمريكية، والاختلاف هو موجود ما بين هذه التأشيرات جميعها، سواء في الإجراءات وكذلك المدة المنتظرة التي تأخذها كل فيزا كإجراءات ودراسة لملفها. إذا بالنسبة للمقابلة تسهل على المعني بالأمر عندما نجد بأن كل شيء تمام، الملف كامل مكتمل، توفر المؤهلات والشروط في المعني بالمقابلة. إذا في حالة أنه كل شيء مكتمل لدى المعني بالمقابلة، فيجب أن يضبط هذه الأشياء التي سوف نذكرها لكم يوم المقابلة إذا أراد أن تمر بسلام وبسهولة. وهو عليه أن يتمم مقابلته بالأجوبة المقنعة الصحيحة، بدون خوف، بدون كذب، بدون ارتباك. إذن عندما سوف يشتغل على هذه الأشياء التي ذكرناها والملف هو مكتمل، في هذه الحالة أكيد كل شيء سوف يتم بسلام بسهولة، وسوف يحصل على الفيزا بسلام. ونؤكد كيفما كان هذا النوع من الفيز أو الفئة التي يعنى بها الشخص الذي لديه المقابلة بالسفارة الأمريكية، تصعب المقابلة على المعني بها عندما نجد بأن الملف غير منظم، فيه مشاكل، أخطاء، تزوير، كذب في البيانات، عدم توفر المؤهلات والشروط المطلوبة في المعني بالمقابلة والتأشيرة التي هو مقدم عليها. كذلك تصعب المقابلة على المعني بها عندما نجد بأنه لديه عدم الثقة في النفس، الارتباك في الأجوبة الغير المقنعة، نقص في الوثائق. إذن في هذه الحالة ممكن أن المقابلة تصعب على المعني بها، وممكن أنه لن يحصل على الفيزا، والمقابلة تمر في أجواء غير مطمئنة، بحكم أن المعني بالمقابلة لديه أشياء تخصه أربكة صفوة مسار الإجراءات يوم الموعد والمقابلة. إذن بالنسبة لهذه المقابلة تحسب من ضمن المقابلات الصعبة على المعني بالأمر، وأكيد الحصول على الفيزا يوم المقابلة أكيد هو منعدم، وهذا عائد لكل التداعيات التي وضحناها لكم قبل قليل، ومن ضمنها عدم توفر المؤهلات والشروط في هذا المعني بالأمر، الكذب، التزوير، الأخطاء في الأجوبة، وكذلك نؤكد البيانات فيها خلل، وهذا يطرح الشكوك لدى
موظف القنصلية، سواء القنصل أو ضابط الهجرة إلى غير ذلك. وهذا كله يجعل من الشخص المعني بالمقابلة بأنه لا يمكنه أن تسهل عليه إجراءات مقابلته، بل سوف يجدها صعبة ولا يمكن أن يتجاوز مسار المقابلة بالسفارة الأمريكية ولن يحصل على الفيزا. إذا بالنسبة للتاريخ المحدد للمقابلة نعتبره هو النقطة الفاصلة والحاسمة بالنسبة للشخص المعني بالمقابلة. إما أن هذا المعني بالأمر يتمم الإجراءات يوم المقابلة بسلام وبسهولة، وممكن للبعض الآخر أنهم تصعب عليهم المقابلة. واعلموا بأن كل المراحل التي قضاها ملفكم المقدم قبل المقابلة للحصول على الفيزا يمر بمراحل، وهذه الإجراءات تختلف من فيزا لأخرى. هناك من ملفاتهم تمر في وقت ليس بالطويل، أي في وقت وجيز، كأنواع الفيز لغير الهجرة كالسياحة وغيرها من فيزا لغير الهجرة. وهناك الفئة الأخرى للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية تعنى بفيزا القرعة الأمريكية، لم شمل عائلي وتأشيرات أخرى، والتي إجراءاتها ومدة انتظارها تختلف ما بين ملف وملف آخر. إذا كل المعنيين بهذه التأشيرات سواء للهجرة أو لغير الهجرة أكيد هناك وقت منتظر وترقب لنجاح الحصول على الفيزا في الأخير. إذا يجب على كل من يعنيهم الأمر بملفاتهم، سواء أنتم قدمتم داخل الولايات المتحدة أو مقدمون خارج الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد هنا بالنسبة الحصول على الفيزا يظل ما بين قوسين على حسب الظروف التي تتعلق بكل من هو معني بملفه، سواء قدم بالولايات المتحدة أو أن شخص آخر مثلا قدم خارج الولايات المتحدة. وعندما نقول أو نؤكد على التقديم بالولايات المتحدة، هنا نؤكد على التقديم مثلا على لم شمل عائلي داخل أمريكا للعائلات، وعندما نقول بأنه تقديم خارج الولايات المتحدة الأمريكية هنا نؤكد على الفيز لغير الهجرة، والتي إجراءاتها أكيد تتم خارج الولايات المتحدة، أي أن المعني بالأمر يقدم ملفه إلى السفارة الأمريكية لأجل الحصول على الفيزا، ثم يدخل إلى الولايات المتحدة عن طريق فيزا لغير الهجرة. وأكيد هذه التأشيرات لا تخول لأصحابها الإقامة والمكوث الدائم بأمريكا. أما بالنسبة للملفات التي تقدم داخل الولايات المتحدة أكيد هذه تعتبر فيز، تحسب على فيزا للهجرة وتخول لأصحابها أي الذين يحصلون عليها الإقامة الدائمة. ونؤكد على كل من يعنيهم الأمر بملفاتهم المقدمة للحصول على الفيزا على اختلافها، اعلموا إن وجدتم بأن ملفاتكم بخير من التقديم إلى الحصول على الموعد بدون أنه ملفاتكم بها مشكل، فأكيد أننا نضمن لكم الحصول على الفيزا، والمقابلة إن شاء الله تمر مرور الكرام بسلام وبسهولة. فقط عليكم إكمال إجراءاتكم بالأجوبة المقنعة يوم المقابلة باستعداد، لأنه الملف هو مكتمل وليس به مشاكل. أكيد الحصول على الفيزا 100%، والمقابلة تمر بسهولة، ليس هناك من مشكل. ونؤكد كذلك بالنسبة للذين ينتظرون وقتا للحصول على المقابلة وملفاتهم فيها مشاكل إلى غير ذلك، فهنا سوف تطرح الشكوك في هذا الملف يوم المقابلة سواء لدى ضابط الهجرة أو القنصل، وسوف تصعب المقابلة على المعني بالأمر، ولا نضمن الحصول على الفيزا لكم يوم المقابلة، لأنه هناك أشياء غير مرغوب فيها في ملفكم. كذلك ممكن أنه قمتم بالاشتغال على أشياء فيها تزوير وكذلك كذب، عدم المصداقية. إذن هنا المقابلة سوف تصعب عليكم ولن تتحصلوا على الفيزا. وأكيد أساس الملف هو البداية، إذا كان من بدايته ليس به مشاكل فالإجراءات لن تصعب على المعني بملفه، لأن ملفه تمام
مكتمل، الشروط والمؤهلات متوفرة، والحمد لله هذا المعني بالمقابلة أجاب بإقناع، لا يكذب، لا يزور، لا يدلس في البيانات إلى غير ذلك. فهنا إن شاء الله ممكن أنه تتم أموره بخير وسلام بدون عرقلة، بدون مشكل. أنصح بالشفافية والمصداقية من بداية تقديمكم على أيها تأشيرة، وإن شاء الله مقابلتكم إن شاء الله سوف تمر بسلام بسهولة بدون مشكل، وإن شاء الله ممكن أنكم تتحصلوا على الفيزا. وليس من السهل الحصول على أية فيزا للدخول إلى الولايات المتحدة إلا في حالة وجدنا المعني بهذه التأشيرة تتوفر فيه جميع الشروط والمؤهلات المكتملة. إذا للخلاصة، على كل من هم معنيون بالمقابلات، ثقوا في أنفسكم واعلموا بأنه المقابلة تمر في وقت وجيز، في دقائق، على حسب كل ملف والنوع المقدم من الفيزا، هل هي فيزا للهجرة أو لغير الهجرة، لكي لا تقلقوا ولا ترتبكوا يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. وإن شاء الله أموركم تمام، متمنيا للجميع التوفيق والسداد لكي تتحصلوا على الفيزا بخير وسلام، وتمر إجراءات مقابلتكم بسهولة بدون مشكل. أتمنى أن تكون جميع النقاط واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.